كما ذكرت لكم في بداية هذه النشرة معي داخل الاستديو المدير العام لوزارة الصحة العامة الدكتور إسماعيل بحر بشر. مساء الخير دكتور. مساء الحديث يدور حول مرض شيكونغونيا المعروف بكورنيالي الذي ظهر مؤخرا في مدينة أبشي. هذا المرض جاء قبل شهرين وقبال يعني بعد 40 سنة أيضا عاد. فما هو السبب من هذه العودة؟ شكرا. سيعيش في كمال شهر 7 وبداية شهر 8 في المندوبية الإقليمية والداي سجلت حالات المرض يعني غير معروف، والمرض ده عنده يعني علامات قريب للبالي، يعني عنده حمى شديد، عنده صداع وجراس، وعنده ورم مفاصل. ده كان يعني شديد مرة واحدة، وخلاص هم سووا تيست، وبعد من المرضانين لقوا البالي عندهم، وانتو كمان دواء هنا بالي، وانتو دواء هنا وجد انا الباراسيتامول والديكلو ديل انتو وناس دل لقوا. لكن الحالات كثيرين في سجلت في مراكز الصحية التنين، من مركز صحي سلامات وأجاتينيا، وقالوا يعني ناس دي كثيرين. لكن المرض ده كان ناس في وداي في أبشة ناس بيقولوا اسمه كورنيالي، وبقول قبل سنين مرض الزهر في المدينة وقرب ناس كثير، وقلنا هل شو لنا كشف، وشلنا منهم 13 كشف، جبناه هنا في جنبنا، واللابراتوار موبيل حقنا أكد المرض ده مرض الشيكونغونيا، ومنهم 5 شلناه ورسلناه في عندك في ياوندي في معهد الباستير عشان يأكد لنا هل النتيجة اللي لقينا ده هو صحيح ولا ما هو طيب. ودنا هنا كمان ال5 ده كله بيجي سوا نفس الشيء. وفي قبل من ما أكد لنا اللابراتوار موبيل حقنا هنا المرض ده، خلاص رسلنا بيساتين متكون بناس متخصصين في الأمراض مثل الانفكشولوج، والمتخصصين في الصحة العامة، والمتخصصين في الأوبئة، متخصصين في اللابو، كل الناس بيرجستر رسلناهم، وهم سوا الأمل في مرة واحد، ولقوا شنو الشيكونغونيا ده جاي من وين. اللي جو باودة يعني حنا يعني بنت الشيكونغونيا باودة دي باودة يعني كبير من الآخرين، وعنده يعني أبيض كده خلاص ما باودة العادي ده، ولكن قاعد في بلدنا. الحس المرض ده جاي من وين، مرق من وين، ده هسه قاعد نفتشوه، لأن المرض ده يعني ظهر سنة 50 في تنزانيا في البلدان الأخرى، وقريب كمان في زاير لقوا وبا، وفي في السودان برضو. يعني يمكن زول مريض قام من البكان ووصل في أبشة، وبعودة ده ما أول كله قاعد خلاص مشى التاني نارم المريض، وخلاص نغلا وانتشر المرض. يمكن مش لكن الريسيرش بحث جاري، يمكن نلقوا اكيد كده. دكتور يعني الان قبل ما نصل الى هذا السؤال، هل المرض محصور في المدينه دبشه ولا مرض برا في الحلال والاشياء؟ هسه حاليا عندنا اكثر من 15,000 نسمه وفي عبشه، وبرا من أبشة أدرى عندنا حالتين، وفي مدن في هلال البرة في أمهيتان، وفي القري عندنا حالات لكن ما كثير. الأغلبية في أبشة. وأمس لقينا حالات في بلتين، في مدينة بلتين عندنا 4 حالات في مدينة بلتين انتشر في المدينة في وادي فيران. دكتور الآن في أبشة زي ما ذكرت إنه أكثر من 1000 حالة سجلت. كيف تتم البريزان شارج العناية هؤلاء المرضى؟ هل هناك حالات وفاة؟ الحمد لله الآن ما سجلنا في المستشفيات ما سجلنا حالة الوفاة، لكن في الهلا يعني في المجتمع ناس بيقولوا فلان مات عند شيكونغونيا أو عند كورنيالي، لكن في المستشفى كي زول الحضر في المستشفى جاء في المستشفى كي مات ما في. غير رسمي يعني ما غير رسمي. والعلاج عن المرضى يعني هو مرضى يعني زي ما قلت عند بسي حمى بسي وجع قدام شديد، وعند يعني من ما أكدنا المرض رسلنا أدوية، رسلنا يعني معدات عن الإيجن
وخلاص يعني هناك دكاتير سوى يعني لزام، ويعني الناس كله شاركوا، وما شاء الله هسه جاي يعالجهم ودنا لهم ادويه، هسه جاي يعالجهم في المستشفيات. الادويه حنفالي ولا عند ادويه لا خاصة؟ لا ما ادويه حنفالي، ده يعني ادويه انا الالم، انا كل المفاصل وذا بس. وده يعني ودينا مجان في كل المراكز الصحيه في مدينه أبشة، في مستشفى الكبير. اي زول جاب عند مرضى الكورنيا او سيكونغونيا يعني علاج مجانا. الدكتور، يعني ما الإجراءات اللي اتخذتموها الآن يعني حتى المرض ده ما يمشي ينتشر بصورة أكبر في الولايات؟ هل عملتم خطة واستراتيجية؟ هو المرض الكورنيا او السيكونغونيا ده يعني هو فيروس، وفيروس يعني بعودة يعني ينقل مرض من المرضان للمرضان آخر. ومن الاستراتيجية عن ضد المرض ده يعني عند قبل كل شيء يعني كل الإجراءات عن البريفنسيون أو عن الوقاية والعلاج بالأدوية. الحس حاليا في الأبشة يعني ودينا لهم معدات عن التنظيم البيئة ما شاء الله. يعني هناك كل الناس المسائل الجوبرنير لحد المير والناس السلطات التقليدية والدينية كل شاركوا، كل قاموا بشيء يعني بالنية. اي نعم، كله غير خدمة. اي وهسه يعني في مدينة أبشة ده يعني أنا نقول لنا دو ديزنتيساسيون دونك يمشوا في البيت للبيت يرشوا بالدواء عن البعوضة عشان يقتل البعوضة. تعرف مدينة أبشة كل البيوت عندهم فلاير، عندهم كل شيء. ووقت ده وقت خريف ده يعني علمي، ووقت الهيميديتي مع السخانة ده، ويعني ده بس هو البعوضة بدورة. وده كمان خاص يعني في مدينة أبشة جاي يسوي شغل بنعرف في إدكاسيون يعني يمرقوا في كل يعني بالنظافة عامة جاي يسوي. وكل البيس والعربات اللي يمرقوا من أبشة برا ده كله كي يمشي يرشوهم عشان ما المرض ما يمشي قدام. وقلنا أي زول يربط في سنجة، المهم في سنجة هو البعوضة دي بطن بهراي ما في الليل بهراي أكتر. ده وقت هراي يقع ده أو هراي وقت يمرق وقت ده بس على يمشي يتن يعني ده نظام مختلف. أي مختلف من البعوضة العادي. دونك أي زول يعني يمكن يعني يلبس حلق يمكن يدينا طوال أو يعني يسد كل شيء ويربط في البيت. والبيت ده كله النظافة مهم، النظافة في البيت ده مهم. وألمي يربط في بيت كله ما تخليه يرقد. وألمي في الدواني كله يعني ألمي ده كان رقد يوم 3 يوم تخيرة. وده يعني من يعني استراتيجية كيف نحاول المرض ده ما ينتشر في المدن البعوض كنت بيختلف يعني عنده مفاصل أبيض يعني ما زي البعوض العادي ده. وكمان يطعن بهراي وقت هراي يقعد. نعم يعني النظام بيختلف تماما من البعوض العادي. شكرا سعادة. ولكن الأيام الجاية بإذن الله يعني نعم. نسوي إن شاء الله يعني في الليد أنتي بكتيريال ده يعني حاليا خطينا خطة طوارئ لدال مرض الشيكونغونيا. وده عندنا كمان عندنا نشاطات مراحل ونشاطات نعم. منهم يعني نظافة عامة عن المدينة أنا أبشة وآخر المدن الأخرى كلها. شكرا الدكتور إسماعيل بحر بشر، المدير العام لوزارة الصحة العامة، على هذه الإيضاحات وهذه الإرشادات بالنسبة لكافة المواطنين، خاصة المواطنين في مدينة أبشة.